طبعا بنشكر نادي منتج بايل لاستضافتهم لنا. اليوم الموضوع اللي حنتناوله هو الدين والعلم من نظرة معاصرة. طبعا عرف الدين وعرف العلم عبر الأجيال بتعريف مختلفة، وكل إنسان مننا بيحمل تعريف مختلف. التعريف الديني أو التعريف العلمي دايما مقرون بالأشخاص. مثلا أنا إذا كنت بتحدث عن الدين لازم يكون لابس عمامة، أو أنا إذا كنت لازم أتحدث عن علم لازم يكون عندي شهادة جامعية عالية وكون معترف فيه من مختلف المراكز العلمية أو الدينية. ولكن مع تطور الحياة اكتشفنا أنه مثلا معظم العباقرة بالعالم كانوا فاشلين علميا، مثلا من ناحية الجامعات أو من الناحية الجامعات اللي قدمتهم كانوا في عندهم فشل، يعني فشل بالنسبة لناس مختلفين. شو هي أسباب هذا الفشل وشو هي نتائجها؟ طبعا أسباب هذا الفشل هو قصورهم عن تمكن من فهم فكرة انه مثلا اذا كان في نظرية في علمية مثلا هلا انا اذا مشيت عليها وشخص تاني مثلا ببريطانيا مشي على هذه نفس النظرية العلمية، طبعا اثنيناتنا بدنا نوصل اخر شيء لنفس النتيجة. ولكن انا اذا اخذت هذه النظرية وقلبتها دائما حيكون في حرب، يعني حرب مثلا فكرية من بعض الاشخاص، او حرب مثلا من الناحية السياسية. مثلا انا اذا كنت لبناني او واحد تاني امريكاني، مفروض الامريكاني يكون اذكى من اللبناني مثلا. فلانه الامريكاني مثلا عنده مثلا جامعات تساعده وعنده قابليه انه يطور بالامور، فبلاقي شغله اسهل انه يتمكن من علمه. مثلا نحن بلبنان اذا اكتشفنا شيء لحتى نحن نبرهن انه هذا الشيء موجود ولا لا، لازم نمر مثلا لازم نستهلك 6 أو 7 سنين لحتى اثبت انا انه انا جدير فيها ولا لا. مثلا لازم انا احارب كشخص اثبت فيها كانه جدير لحتى يمشي حالي بعدين. بس ولكن بامريكا الشخص مش مهم بقدر انه ما هي النظريه، تعال اثبت نظريتك ومشي حالك. بس ولكن نحن من الناحيه العربيه او من الناحيه مثلا دول الشرق المتوسط لازم انا اثبت نفسي كشخص وبعدين يمشي حالي من هونيك. نفس الشيء بمقارنه هذا الموضوع من الناحيه العلميه. هلا كل الشيوخ موجودين عنا تحمل مثلا نظريه من الحوزويه او نظريه مثلا اذا كانت من المذهب السني، مثلا لازم يكون مثلا موجود بمراكز اسلام، مثلا موجودين بمراكز اسلاميه، لازم يحمل الموروث، لازم يكون موارث هذا الموضوع عن شخص تاني لحتى يمشي حاله، لحتى مثلا يكون مرجع والعالم كلها تحبه. لازم يكون نفس النظريات ينقلها هي ذاتها. يعني مثلا مات واحد عاش واحد بس تغيرت الصورة، بس بقت هي ذاتها نفس النظريات. بس ولكن هلا اجت موجة جديدة من علماء دين، كل شيء موجود نحن عنا قلبوا لنا اياه، كل شيء موجود قلبوا لنا اياه بس لحتى يكونوا موجودين تحت الرأي العام. يعني مثلا هلا انا بقول الخمس حرام وهذه ادلتها، في انا احرف كلام بقول هاي ادلتها وهيك مفروض يكون، فانا اثير الرأي العام بهذا الموضوع. بس ولكن مع هود الموضوعين الاثنين اختلف العلم والدين. يعني كان اول شيء العلم مرموز مثل ما قلت بالعمامه، والدين مرموز بالبدله، بس موجودين اثنيناتهم مع بعض. بس هلا وصلنا لمطرح انه مفروض ينخلطوا مع بعضهم، الاجيال الثانيه تفهم انه العلم بيكمل الدين والدين بيكمل العلم. مثلا بذكرني هذا الموضوع باحد الاولاد الصغار لما كان صغير سال امه، قال لها ماما اي اهم الدين ولا العلم؟ قامت قالت له العلم اهم من الدين، من ناحيه انه بيعرفك العلم اهم من الدين لانه بيعرفك بالدين اكثر. وهذا تاكيدا لهذا القول. بسم الله الرحمن الرحيم، الذين امنوا والذين اوتوا العلم درجات. مزبوط، يعني اول شيء الايمان بعدين نرجع نطلع درجات فيه. فهو العلم بأكد على الدين، يعني اثنيناتهم المفروض يكملوا حالهم، مش مفروض اثنيناتهم يتناقضوا مع بعضهم. طبعا هذا الشيء بأكد لنا انه لازم نعطي تعريف علمي ديني للدين وللعلم من اول وجديد. هلا تعريفنا للدين هو الدين. ما هو الدين؟ الدين هو نظام رباني وضعه الله عز وجل كدستور للتعامل في معرفته في المعرفة، يعني لكيفية التعامل الناسوت مع اللاهوت. الناسوت هو نحن واللاهوت هو رب العالمين. يعني لازم يكون في نظام موضوع
مع الناس لحتى يعرفوا يتعاملوا فيه مع رب العالمين. مظبوط. مثلا نحن صلاتنا تعامل مع رب العالمين، صومنا تعامل مع رب العالمين لتزكية النفس من جوا، لحتى النفس تتبلور وتطلع على شغايل أعلى وأحسن. فالناسوت، علاقة الناسوت مع اللاهوت بحددها رب العالمين، مش بحددها الإنسان. مثلا تحدثت هذا الموضوع مع أحد الأشخاص من قبل، إنه مثلا أنا إذا بدي إجي صلي لازم اتبع طريقة الصلاة اللي الله فرضها علي لأنها منيحة لإلي. مش مثلا صلاتي مثلا بتكون أنا بقول إذا قلبت حالي بالقلب مثلا الصلاة بتكون هيك أحسن لأنها أصعب، لكن لا، قلبة القلب يمكن تنزل لي دم على عقلي وتروح لي إياه. بس هذا الشيء ما بده يا رب العالمين. فالتعامل مع رب العالمين لازم يكون موضوع من خلال دستور، والدستور هو الدين. يعني مثلا هلا فتعريفنا مثلا للمتدينين هو من خلال هذا المعنى اللي قلته قبل، هو أكثر الناس معرفة بالتعامل مع رب العالمين. بالتعامل مع رب العالمين من الناحية الدستورية اللي درسها. كيف المحامي درس قانون، المتدين المفروض يكون هو الشخص اللي درس دين لحتى يعرف يتعامل مع رب العالمين، لحتى يكون متقبل من رب العالمين، لحتى يكون في تزكية للنفس من هذا الموضوع. هلا بننتقل على الموضوع العلمي. لازم كمان يكون موجود صيغة جديدة للعلم. شو هو العلم بالضبط؟ العلم هي معرفة بطبيعته هي المعرفة بالطبيعة الفيزيائية التي نعيش حولها، التي تعيش حولنا، التي نعيش فيها. يعني بالتعامل مع المحيط الموجود من أبعاد وسنن في الطبيعة وضعها الله من خلال آلية الحياة لخلق توازن مع الإنسان في محاولة تقديمه من خلال ما هو مطلوب منه. يعني العلم هو طريقة معرفية لحتى نعرف نتعامل فيها مع الواقع الموجود حوالينا. يعني مش هي قواعد نحن ما بنفهمها، أو هي أمور نحن مش محسوسة بالنسبة لنا، أو هي ماورائيات. هو العلم هو الشيء اللي موجود والذي يكون المحيط الموجود حوالينا في معرفة نفسنا اللي موجودة هون بالحياة لحتى نعرف نتأقلم ونعيش معها. يعني إذا من دون العلم ما كنا عملنا نار مثلا، ما كنا اخترعنا نار، أو من دون العلم ما كنا هلا قادرين نقعد هون في ضوء، قادرين مثلا نعمل مثل النهار ونقدر نتطور بحياتنا اللي موجودين نحن فيها هلا. شو تعريف المتعلمين بعد ما نحن عرفنا شو العلم؟ شو هو تعريف المتعلمين بموازاة المتدينين؟ يعني اثنيناتهم لازم يكملوا بعض مثل ما قلنا، مش لازم يكون في تعارض. المتعلمين هم أكثر الناس بهذا المعنى معرفة في التعامل مع العلم المنهجي. كيف نحن تعرفنا المتدينين هن أكثر الناس معرفة في دستور اللي وضعه رب العالمين. كمان المتعلمين هم أكثر الناس معرفة في دستور اللي وضعه رب العالمين في الطبيعة المحيطة نحوه اللي قلنا نحن هلأ لحتى نعرف نتعامل مع بعض. فاثنيناتهم إذا كان العلم مفيد للإنسان والدين مفيد للإنسان، اثنيناتهم لازم يكونوا مكملين مع بعض، ما يكون فيهم تناقض مع بعض. هلا أكيد صار في تناقض مع بعض من خلال بعض النظريات، ولكن الإنسان قدمها على هذا الموضوع. عشان هيك أنا أول المحاضرة قلت لكم إنه الإنسان العلم والدين معرفين بالأشخاص، مش معرفين بهن شو هن بالتحديد. فنحن لازم نغير هذه الفكرة، ولازم نحط انه العلم والدين معرفين بهذه الاشياء، مش معرفين بالاشخاص. لم يعد هنالك شخص يمثل الدين، ولم يعد هنالك اكيد الا الائمه، يعني ممثل رب العالمين على الارض بس. ولكن من ناحيه نحن اللي بنتعامل معها هلا ما فيش شخص الا الدين نفسه اللي رب العالمين بحدد هذه الامكانيه، والعلم كمان ما في انسان يعني متخصص بهذا الموضوع الا العلماء، والذين اثبتوا مع الوقت انه كل نظريه علميه حترجع تروح بعد 50 او 60 سنه. لذلك دائما لازم يكون عندنا اشياء نسبيه في التعامل مع هذول الامرين. طبعا بنروح هلا على الموضوع، بننتقل على موضوع تاني. ما هو تطور الدين من خلال السنين على اي منهج؟ وما هو تطور العلم من خلال السنين على أي منهج؟ طبعا كما تحدثنا هلأ من شوي، تطور الدين أتى مع تطور الإنسان. كيف يعني؟ بأي معنى؟ قبل الرسول محمد أو قبل الدين الإبراهيمي أصلا من الأول كان يوجد هنالك مسلمين موحدين. يعني ما فيش نظام مثلا يقول في صلاة وصوم ونظام اجتماعي زكاة، بحكم انه ما فيش نظام اجتماعي بالحياة. يعني مثلا كان في دول، ولكن كانت الدول هذه شأن قبيلي. كان في مثلا
قلاع، كانوا الناس يعيشوا بقلب قلاع، كان اكثر انفاقهم عسكري، كانوا يفكروا طول النهار مثلا كيف بدهم يقدروا يتجاوزوا هاي الامور، كان في نظام ضريبي ضعيف. فرب العالمين ما حب انه يحط نظام اعلى من مستوى الانسان بفهمه وادراكه. فالدين تطور مع تطور الانسان من الناحيه الادراكيه للمجتمع اللي هو عايش فيها. فنجد قبل الوجود الابراهيمي، الدين الابراهيمي، انه كانت معرفه الرب العالمين كانت من خلال التوحيد، مثلا انه اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان الرسول هو رسول الله. يعني حيالله رسول كان قبل النبي محمد هو رسول. ها هو كان الايمان، كانوا يسموهم موحدين قبل. بس بعدين مع تطور الدين، مع تطور الناحية الاجتماعية، يعني صار في طلعوا من القبائل، صار في نزلوا الأسوار، صار في مدن، صار في جر قنوات مياه، صار في مثلا تطور العلم بهذا الموضوع. فتطور العلم جر وراء تطور الدين. لا، لأن العلم لازم دين لحتى يقدر ينعمه. لأن هلا العلم المطلق هو شر مطلق. يعني إذا كان مثلا هلا نحن وصلنا لهذا الموضوع بالناحية الجينية، مثلا الجينيات، لما وصلنا بالدي ان اي لنقدر مثلا من الناحية العلمية انه نقدر نستنسخ شخص تاني، بس ولكن هذا الاستنساخ عم ينصدم انه ما عم يخلق الشخص معنا. فنحن عم نقتل شخص بوجود، يعني بهذا الوجود. طبعا كلياتنا سمعنا بهذه الشغله من سنتين. فصار في تعارض ما بين العلم والدين من ناحيه انه لم نعد نستطيع كبت جماح العلم. لم يعد هنالك يعني شغايل توطي من قيمته لحتى يضل محترم الانسان. فهذا بأكد لنا انه الدين بحاجه العلم هون بهذه النقطه بحاجه للدين. طبعا نرجع بنروح لناحيه الدين. هل الدين بحاجه للعلم؟ بالتاكيد بحاجه للعلم. طبعا اذا نظرنا من خلال المراجع العظام اللي موجودين عندنا، مثلا احد المسائل البسيطه هي مساله الجيلاتين. طبعا اخذت حيز كبير من تفكير الناس، ولانها هي بتمس امر من امور موجوده بحياتهم الطبيعيه، يعني يوميه. مثلا مختلف الاكل الموجود هلا موجود فيه بقلبه جيلاتين. احد الفقهاء اول ما بلش اقترح انه الجيلاتين هو ماده تتحول مع تحول يعني آلية صنعها، فما عادش بتصير جيلاتين. طبعا طرحها هو من الناحية العلمية، ولكن الناحية التوارثية نحن مثلا ديننا موروث مش مكتسب. يعني دائما نحن بنورثه من بعضنا، ما بنكتسبه، ما بنفكر ليش. مثلا انا صليت عشان لقيت بي عم بيصلي، بس تعال مثلا اسال حالي اول شيء قبل ما اسال بي لشو انا عم صلي. ما بعرف، لانه بي علمني وصلي وخلص، امشي بالموضوع واسكت. بس مع الوقت بيجوا هلا مثلا الاولاد اللي بهاي الموجودين بهذا الوطن، طب لشو انت عم تصلي؟ بتسالهم، اول شيء بيقولوا لك انا عم صلي لله. بس انا ما سالتكش لمين عم تصلي، انا سالتك لشو عم بتصلي. فاذا انت ما كانش عندك جواب لهذا الموضوع، ابنك حيضيع. وفي كتير اولاد هلا ضايعين بابسط الامور الكلاسيكيه تافهه. يعني اوقات الواحد بيطلع بالامور امور تافهه بضيعوه. مثلا انه بامور مثلا اذا انت مخلوق، اوكي، نحن عقلنا مادي. طيب مين خلقك؟ بقول له الله خلقني. طيب اول سؤال بيقولها بهذا الامريكاني بيقول لك مين خلق الله؟ نحن نقول استغفر الله، ما فيناش نحن نجاوب كذا كذا، بنقعد نطلع. طيب ليش استغفر الله ما فينا نجاوب؟ ما اذا رب العالمين حط لك امكانيه براسك انه انت تفكر بهذا الموضوع، لشو بدك تفكر بهذا الموضوع؟ لشو دائما بدك تحط حالك تحت شرشف وتقعد تقول مثلا انا مؤمن او رب العالمين اذا انا فكرت بهالموضوع بضيع لي عقلاتي؟ طب ليش ما ضيعوش عقلات الاشخاص اللي فكروا بهذا الموضوع الاولاني لحتى يضيعوا اولادنا؟ مزبوط. لذلك الجواب على هذا الموضوع يكون انه انا اذا حدا سالني هذا السؤال، مين خلقك؟ خلقني الله. مين خلق الله؟ طيب اوكي، اذا بدنا نحن يعني بدنا نجاوبه بطريقته هو، من ناحيه بنسموها ريفرس سايكولوجي. اذا هو سالني مين خلق الله، واستغفر الله هذا الموضوع، مين خلق الله؟ بنقول مثلا انت بنظريتك اذا الله لحتى يكون موجود لازم يكون في الله تاني خلقه. مظبوط ولا لا؟ طيب اوكي، الله التاني اللي خلقه الله الاولاني لازم يكون في الله ثالث خلق الله الثاني لحتى يوجد الله الاول. مظبوط. بيقول لي اوكي، طيب اذا كان في الله ثالث بده يكون في الله رابع لحتى يكون الثالث والثاني والاول موجودين. طيب اذا بهذا الموضوع ما حنخلص. يعني اذا في الله عم يخلق الله للانفينيتي الى ما لا نهايه.
فهل هذا يتصور اذا كان في انفينيتي بخلق الالهه ورا بعضهم؟ طب نحن امتى خلقنا؟ اذا كل الالهه مشغولين بخلق بعضهم، طب نحن امتى خلقنا؟ هل هذا امبوسيبل؟ لان نحن موجودين. طب كيف نحن وجدنا اذا كان في انفينيتي بخلق الله لهلا؟ لان نحن امكانيه عقلنا محدوده، نحن امكانيه عقلنا 1 و0. يعني مثلا هلا بطفي الضوء بضوي الضوء، نفس الشيء عقلنا بهي الطريقه بيشتغل عقلنا بهي الطريقه، بيطفي وبضوي بيطفي وبضوي لحتى يعطي المعلومات. فاذا عطى هول المعلومات ما فينا نقدر نعرف البعد الثاني اللي موجود حوالينا، وهو البعد الروحي، لان نحن مش قادرين نلمسه. اذا نحن مثلا بنعاني 20 او 30 او 40 سنه لحتى نكتشف حالنا، كيف بدنا نكتشف الله؟ طيب امتى بيكون عندنا وقت لنكتشفه ونحن بعاد عنه كل هذا البعد، مع انه هو قريب مننا كثير، بس ولكن نحن ما عرفنا اليات القرب منه لحتى نقدر نعرف نربط هالموضوعين مع بعض. بعمره ما تعارض الدين مع العلم، وبعمره ما تعارض العلم مع الدين الا من خلال السياسه اللي عارضته. مثلا اذا بنرجع بالتاريخ للحقبه الاوروبيه مثلا، والثورات اللي صارت بعد هالحقبه لما استلمت الكنيسه، بنفس الوقت اللي كانت مستلمه فيه الكنيسه وبتجهل العالم، كان في حقبه عربيه اسلاميه كبرى دخلت بهذه الامور، عطت للدين وللعلم معنى جديد، وصلتهم اثنيناتهم مع بعضهم. طبعا الرياضيات والفيزياء والكيمياء والاجتماعيات كلها تطورت بهالمواضيع. انا ما عم بنسب التطور اللي موجود هلا لهم هن، مع انه في تطور كبير لهم هن، ما بدي ضلني بالماضي، بس ولكن عم بحاول انه اقول لكم انه هذه المواضيع كلياتها هي مشموله سياسه الدول اللي بتمثلها. بعمرنا نحن ما كنا ممثلين من مثلا من زعماء او من قوات سياسيين موجودين ببلادنا، مزبوط. فنحن لازم نخلع التبعية حتى بالسياسة أو بالدين. يعني ما لازم نتبع حدا إلا من خلال الأفقه من أي ناحية، الأفقه من الناحية اللي بتقدم لي يعني الأمان مثلا. طبعا هلا هذا الموضوع بيتعارض هلا مع نحن عم نتحدث عنه دين والعلم، ولكن هذا الموضوع طرح تقريبا من شي سنة. طيب مثلا أنا بقلد شخص من الأشخاص المراجع الدينيين، وشخص تاني بقلد مرجع تاني من المراجع الدينيين. طيب إذا أنا بالنسبة لي هذا شخص موثوق وهو موثوق، يعني هذا موثوق ما في يكون مرجع إلا بشهادة مراجع أخر، مزبوط. نفس الشيء الشخص الثاني ما في يكون مرجع إلا بشهادة مراجع أخر، فاثنيناتهم أشخاص موثوقين، واثنيناتهم أشخاص يعني معروفين منهن، واثنيناتهم استنبطوا أحكامهم بناء على أحكام موجودة. طيب هلا أنا بتبع هذا الشخص، إذا بسأله هاي الفتوى بيقول لي لا ما فيك تعمل هذا الموضوع بناء على هذه الفتوى اللي موجودة. طيب بسأل شخص تاني بيقول لي لا ايه فيك تعمل بناء على هذه الأمور الموجودة التانية. طيب نكتشف هون حتى بالأمور الفقهية الدينية في أمور علمية جابته لهالفقيه. مثلا في عنده أحد الفقهاء نظام استدلالي علمي، مثلا أنا ما في أعطيك فتوى إلا لأسأل الأطباء وأهل الاختصاص بهذا الموضوع، مش ما هيك لازم يصير؟ مثلا كيف انا بدي افتي انه دي حرام ينعمل اذا ما سالتش دكتور؟ هل هو الشيخ كان بحياته دارس مثلا بيولوجي؟ ما بعرف اذا بالحوزه بيعلموهم بيولوجي، يمكن بيعلموا بيولوجي، بس ولكن لازم يسال اهل الاختصاص بهذا الموضوع. هلا في مدرسه ثانيه استنباطيه من القران الكريم. طبعا القران الكريم تحدث عن امور كثيره، بس ولكن كل ايه قرانيه، في حديث عن احد الائمه، كل ايه قرانيه تحمل 7 ظواهر. يعني مثلا هلا انا في اجيب ايه قرانيه بتحمل 7 معاني ظاهره، وكل معنى مختلف نهائيا عن المعنى الثاني، و7 بواطن. وعلم الباطن لا يعلمه الا مين؟ المقربون، يعني الا من اللي عندهم اولي العلم، وهن الائمه عليهم السلام، لانهم علمهم من رب العالمين مباشره. بس ولكن بالنسبه ل7 ظواهر انا في اجيب مثلا ايه حطها مثلا بمضمون علمي وانفي وارجع بنفس الوقت اكد هذا الموضوع. هلا مثلا من شوي كان عم يتحدث عن نظريه الارتقاء بالقرآن الكريم. في شخص استعمل آية قرآنية وهو الحاج رضوان، استعمل آية قرآنية إنه هذا الشيء بتأكد على نظريته إنه تحول الإنسان عبر الزمان. وشخص آخر نفس الشيء كمان استعمل نفس الآية وأكد إنه لا، الإنسان هو ذاته من أول ما الله خلقه لهلا. فإذا هاي الآية القرآنية بتحمل هذا، ورب العالمين أصلا حط هذا الموضوع لحتى تحمل هذا المعنى، لا حتى نتعلم. يعني إذا نحن ما دورناش ولا الحقيقة، يعني بيجي القرآن بيقول لك إنه أنا رب العالمين، رسول محمد نبيكم، علي إمامكم، وانتهى الموضوع.
طب لشو هالعذاب كلياته؟ بس وين هو دور العقل؟ الملائكة مش لشو سجدت الملائكة لكن؟ على شو سجدت؟ عشان آدم كان طويل وشعره أشقر وعيونه زرق يعني؟ سجدت الملائكة عشان العقل. العقل اللي هو يعني هو نتاج ضخم، يعني هو شيء ضخم رب العالمين وضعه بالإنسان لحتى آخر شيء يوصل لرب العالمين. يعني مثلا أول ما يولد الولد بكون جدا معلق بأهله، بيوصل لفترة من الزمن بحاول يطلع من هذا الموضوع بحكم انه هو صار قادر يعالج حاله، بس ولكن بيوصل لعمر بيرجع لهم. ليه؟ لأن قدرته الجسدية والعلمية بتأكد له انه مثلا حسب ما هو يطلع مع العالم ويمارس مثلا العلاقات الاجتماعية، بيعرف انه اخر شيء اهله هن بدهم مصلحته. مزبوط ولا لا؟ فنفس الشيء تعاملنا نحن، يعني هذه شغلة صغيرة مصغرة عن تعاملنا نحن مع رب العالمين. رب العالمين خلقنا صغار، كنا دائما بحاجة اول ما نبكي كنا بنبكي بنذكره لله مثلا. يعني لما يتأوه الواحد هي اسم لرب العالمين. على فكرة مثلا جيبوا اسم كيف يعني اسم لرب العالمين؟ الله مثلا شحطوا الألف من أولتها بتصير لله، هو كمان مدلول له. شحطوا الكلمة الحرف الثاني بتصير له، لرب العالمين. شحطوا الكلمة لا بتصير شو؟ هو يعني فلما يتأوه المريض بيكون عم يرجع لرب العالمين بهذا الموضوع، يعني عم بيحاول انه يكون معه بهذا الموضوع. يعني فبعدنا عن الله بيرجع بيجيبنا له حتى بمرضنا. فنحن لازم نرجع له من خلال العقل، والعقل اللي هو تابع للعلم. طبعا كمان نفس الشيء تطور العلم مع تطور الإنسانية. من أي ناحية؟ مثلا كان بالأول إن الأرض كانت مسطحة، كان العالم كلها مصدق انه الارض مسطحه، وفي ناس من الدين للاسف جابوا ايات قرانيه انه برهنت انه الارض مسطحه. رجع اكتشفوا بعد 100 سنه انه الارض مبرومه. رجعوا نفس الاشخاص اللي بيتبعوا نفس المدرسه اللي ورثوها عن ابياتهم قالوا لا، الايه القرانيه بتقول انه لا مش قصدنا هي مسطحه، قصدها هي مبرومه. هلا اكيد نحن عندنا صار صور من الاقمار الصناعيه، بس خلينا نقول انه ما في صور من الاقمار الصناعيه. خلينا بعدين يكتشفوا انه الارض مكعبه. فهني ذاتهم تبع هول الاشخاص اللي فسرونا هول الايات نفس الشيء بيرجعوا بيكعبوا لنا الارض عن طريق الايات القرانيه. فلازم يكون العلم مش يعني الدين مش تبع العلم، وهذا غلط. من خلال الجهل اللي نحن عملناه بالعلم، من خلال تمثيلنا للدين جهلنا العلم. عفوا، من خلال تمثيلنا للعلم جهلنا الدين. فالدين صار مع الوقت تبع العلم، مع انه هو بالعكس تماما. هو مفروض، لان نحن بعدنا عن الفقه الاساسي بالتفسير الآيات القرآنية، جهل الدين، مع أنه بالعكس كان لازم الدين يكتشف العلم من زمان. كان طورنا، يعني لو اكتشف القرآن بطريقة مضبوطة من 1400 سنة، لو تركنا لأمة ما يحكموا من 1400 سنة، كنا هلا اكتشفنا، كنا وفرنا على حالنا 1300 سنة من المعاناة الإنسانية. يعني كنا نحن هلا بعد 1300 سنة شو بده يصير هلا؟ يعني مثلا هلا مفروض مثلا نحن ما نستعمل سياره، نستعمل مثلا تكنولوجيا طي الارض مثلا، او مثلا ما بنحكي مع بعضنا بالخليوي، بنحكي مع بعضنا من خلال توارد الافكار، لان في هذه الشغله موجوده بس ما بنعرف الياتها. يعني اذا حدا بده يروح على القمر او على المريخ او شيء، ما بيتواصل مع بده صاروخ مع مليون طن من الفيول هلا الموجود. لا، يمكن في شيء اسمه انتي جرافيتي، يعني عكس الجاذبيه. فكان لازم يتطور، كان لازم نوفر على حالنا 1500 سنه او 1300 سنه من العلم بس. ولكن ان شاء الله، وهي نحن موجودين هون بامتحان، مش موجودين عشان نكون متطورين جدا او نكون متخلفين جدا، بس يعني هو التطور من ناحيه انه الوسائل الاتصال، مش من ناحيه الوسائل الارتقاء. لازم يكون عندنا ارتقاء يعني بهذا الموضوع. طبعا شو هي الماده؟ إذا ما نعرف العلم لحتى نوصل اللي برهلنا إنه الدين هو يعني المادة هي بتدل على رب العالمين. من هذا الموضوع، شو هي المادة المحيطة بينا؟ هلا نحن بنطلع حوالينا، بندور دائما على شيء أصغر شيء موجود بالمادة. شو هو؟ هلا نحن عندنا الذرة. بنطلع مثلا حوالينا بنلاقي كل شيء مكون من ذرات. بنطلع بقلب الذرات بنلاقيها مكونة من بروتون ونيوترون، وفي شيء عم بيدور حواليه إلكترون، في شيء عم بيدور حواليه.
طبعا كمان هذه الدورة بحد ذاتها هي بدها درس كامل، ليش شو بتدور بهي الطريقة ونحن لما نروح عن حج بدور بطريقة تانية. طبعا ونفس الشيء الأرض ليش بتدور حوالين الشمس، والشمس والكواكب بدوروا حوالين كواكب تاني، والكواكب تاني بدوروا حوالين مجرة كبيرة، والمجرات الكتار كلياتهم بدوروا حوالين شيء كبير كمان. فالدوران نحن عنا له أهمية بهذا الموضوع، أهميته النسبية وأهميته المعنوية وأهميته المعنوية الخاصة، المعنوية من الناحية الخاصة والعامة. طبعا بنكمل هلا بالذرة بنلاقي بروتون ونيوترون. طيب نحن علميين، نحن ناس علميين ما بنؤمنش بالله، قلنا انه بقلب الذرة في بروتون ونيوترون. اوكي طيب البروتون والنيوترون شو في بقلبهم؟ بنتساءل دائما شو في بقلب، نحن بنحب دائما اصغر شيء. شو في بروتون ونيوترون؟ بنلاقي انه في شيء اسمه كواركس. تحدثنا عن هذا الموضوع من قبل. الكواركس، في شيء كواركس. شو هن الكواركس؟ هن مجموعة قوة موجودة بقلب البروتون والنيوترون لحتى تعطيها، لحتى تخلي الذرة متماسكة مع بعض أحلى ما تفلت. طيب أحد من 1960 اكتشفوها الشغلة. طيب من بعد الكواركس شو في؟ نحن دائما بنتساءل، لازم دائما نشوف شو في أصغر من هيك، أو هيك، أو لو غير هيك ما كان الإنسان إنسان أو عنده هذا العقل. شو في أصغر من هذا الموضوع؟ لقوا إنه تعريفا في شيء اسمه saturation of information لحتى تعطي هذا الموضوع. saturation of information كيف يعني؟ يعني لازم يكون في معلومة مركزة لحتى تعطينا معلومة إنه يكون في ذهب. إيه مثلا، أو لازم يكون في شيء مركز لحتى يكون يعطينا معلومة إنه يكون حديد. شو كيف صار حديد؟ طب ما هي نفس الخلية، نفس الذرة. الخلية ذرة الذهب وذرة الحديد وذرة النحاس وذرة وذرة الموجودة بأجسامنا كلياتنا نفس الشيء. طب الذرة الموجودة بجسمنا شو هي أصلا؟ مش هي نشأت عن ذرة واحدة وبعدين اتطورت وحملت ذرات تاني، واللي الذرات التانية صارت كتلة مع بعضها وألفت خلية، مش هي هيك صارت؟ والخلية صارت تألفت شغال مع بعضها وعملت خريطة جينية، وخريطة جينية ألفت شيء مع بعضها، وعملت خريطة وراثية، والخريطة الوراثية ألفت شيء مع بعضها وعملتها نحن. مظبوط. طيب لكن شو أصله هذا الموضوع؟ أصله تذبذب موجود بقلب الخلية الأولى، هي الأولى يعني الذرة الأولى اللي عطتها معلومة إنه تكون هيك هي. فأحد المتصوفين مش المتصوفين العرفانيين بيقول رب العالمين يعني لما عطى الأمور سماها بمسمياتها، فقال لها كوني فكانت. يعني هو سر يعرف ما بين الكاف والنون، بيقولوا بسر الخلق يعرف ما بين الكاف والنون. كن فيكن بهذا المعنى. يعني الإرادة الربانية بهذا الموضوع لا تحتاج إلى مثل نحن. ليش يعني؟ هي دغري هو رب العالمين بس مجرد صارت إرادة بتصير دغري. فهي الإرادة الربانية هي اللي خلت التذبذب يصير هيك ويعطيه إمكانية التذبذب. أحد العلماء اللي موجودين كانوا على عهد الإمام الباقر اسمه جابر بن حيان، يعني اشتهر أول شيء بأنه كان متدين شديد وشديد الولاء لأهل البيت، وبنفس الوقت كان كثير العلم، وكان كل ما يقول شيء كان يقول علمني الإمام الباقر، علمني الإمام الباقر. فجابر بن حيان بعدين سمي الجابرة باسمه الجابر. بس ولكن أحد يعني الناس موجودين عنا بالمسلمين للأسف نقلوا جابر بن حيان لواحد تاني اسمه الجابري لحتى بس يطلعوه من ولاية أهل البيت. بس ولكن جابر بن حيان قدم تقريبا كان عنده غزارة علمية ليقدم أكثر من 150 كتاب بس معروفين من الكتب قبل ما تنحرق المكاتب. كان بيقولوا قدم بحدود 1200 كتاب، بس ولكن قدم 150 كتاب موجودين بعدهم لعنا عن العناصر الموجودة بالطبيعة وكيف تحويلها من عنصر لعنصر تاني. يعني مثلا هلا يقولوا هذا محشش وجاي على هذا على عم يحكي مثلا كيف تحول مثلا ذهب لحديد او الحديد لذهب، او مثلا كيف مجال الطاقة المغناطيسية تحول لمجالات تانية. مش الإمام علي قال لو أخاف عليكم من عبادتي، يعني بهذا المضمون انه لا انتجتوا من هذا النهر ضوء نار ونور؟ مش قال هي هذا الموضوع؟ قال كمان من 1400 سنة. نار ونور شو هو؟ الضوء والحياة الموجودة، الهيدروجين. مش نحن قسمنا الهيدروجين والأكسجين وولدنا نار من وراء؟ طيب هذا من 1400 سنة الإمام علي قالها. فرجوعنا للعلم هو منشأ الدين، ولحتى نبرهن الدين انه موجود لازم نستعمل العلم، يعني اثنيناتهم مع بعض.
طبعا بعد ما هذا التذبذب اللي هذا الموجود، بس فقرة صغيرة بننتقل على فقرة تاني. هو التذبذب اللي أصل الوجود، خلق الوجود، هو الوجود. إنه أمتى ولد خلق الوجود؟ شيء لما صار الانفجار العظيم، في شيء تسمى سنجلاريتي هو الوجه الواحد في الخلق. مثلا كيف الوجه الواحد؟ مثلا هلا اذا كلياتنا بنطلع على البورد هون بنلاقي في شيء بس ابيض، ولكن نحن لان عقلنا بيشتغل بثلاث ابعاد بنعرف انه في شيء وراه، مزبوط؟ يعني لحتى يكمل اللي قدامنا لازم يكون في شيء وراه. بس ولكن هذا المكمل مش موجود بالخلق الاول. الخلق الاول كان موجود انه في شيء من قدام بس ما في شيء نهائيا من ورا. يعني ما في شيء نهائيا من ورا، بس خلق من بعد واحد وخلق لنا كل الابعاد. هلا بتسالوني كيف هذا الشيء موجود؟ انا بسالكم كيف الاكوان كلها موجوده؟ وين موجوده؟ طيب اذا خلصت الاكوان نحن قدرنا نخترع شيء وسافرنا بسرعه اسرع من الضوء وبقول لا للمحيط الكوني كلياته، قطعنا الكون تاعولنا واكوان تاني، بعدين لوين نوصل لمطرح في شريحه من قدامنا، شرحه يعني وحده بس من دون شرحه تاني من ورا. بهذه الحالة نحن ما بنقدر نعيش، لأن رب العالمين خلق علينا قوانين وفرض علينا الزمان والمكان اللي كانوا من زمان يستعملوه، اسمه الزمكان. الزمكان هو العلم اللي موجود فيه الزمان والمكان اللي نحن ما بنقدر نتخطاه، ولكن بعض الأشخاص اللي وصلوا لناحية روحية عالية قدروا يتخطوا هذا الموضوع، بس نحن ما حدا نقدر نفهم هذا الموضوع وما حنفوت فيه هلا، مش موضوعنا. طبعا للثقافة والحضارة تأثير على الدين كمان، والثقافة والحضارة تأثيرها على العلم. مثلا هلا بننظر إلى الأشخاص اللي موجودين بالكهوف واللي بيقعدوا يحكوا بالإسلام، منهم مثلا أسامة بن لادن أو أسامي متطرفة كبيرة، أو منهم مثلا واحد كل اللي عامله مثلا قاعد عايش طول حياته مكبوت وقاعد طلع عم يفتينا عن امور انه موجوده نحن بحياتنا. فنحن بنطلع وبنقول انه مثلا اذا شخص او اذا مرجع مثلا وجد بمنطقه اوروبيه حيكون اقل تشددا من شخص موجود مثلا بمنطقه عربيه. وهذا الشيء صار بالستينات، كان في مرجع كبير بالستينات افتى انه مثلا اذا واحد راح على الحج هو عم يبرم حوالين الكعبة، حتى لو خبطوا واحد من ورا او مش بقصده يعني برم، بده يرجع يعيد البرمة من اول وجديد 7 مرات طواف. ضل هذا الموضوع تقريبا 12 سنة لحتى هو راح تيسرت له الامكانية انه هو يروح يحج. فلما هو راح حج هو بقلب عم بيطوف خبطوا واحد، رجع برم هيك شوي، قال لا انا حسب الافتاء تاعولي لازم ارجع من اول وجديد ابرم. تقريبا برم اكثر من 4 أو 5 مرات زياده عن ال7 مرات بس لحتى يرجع يعيد الافتاء اللي هو عمله. بس لقى انه الافتاء تاعوله على الورقه والقلم غير لما يكون شو بالحياه العاديه. فتاثير الحضاره هون انا يعني بعنيها انه تاثير ممكن يكون ايجابي وممكن يكون سلبي. يعني ممكن يغني الانسان بامور موجوده فيه، وممكن يفقر الانسان بأمور الدين طرحها واللي هي موجودة. بالنهاية رب العالمين ما خلق الناس لحتى يعذبهم، خلقهم لحتى يعبدوه بهي الطريقة بهذا الدستور اللي الله خلقه بس، ولكن ما حط له قوانين صارمة. يعني مثلا كلمة اجت ان الله شديد العذاب، كان قبل منها او بعد منها دغري ان الله غفور رحيم، ان الله غفور رحيم. يعني دائما لازم نتابع ان الله غفور رحيم. معلش انه نحن ناس خلقنا بضعف، معلش انه اذا بعض الاوقات مش الحق يعني مرقوها شوية، معلش بهذا الموضوع. طبعا شو هي لطلب العلم وطلب الدين مناهج معينة لازم يكون. شو هي المناهجية طلب الدين والعلم كيف من وين بنطلب العلم نحن؟ مش النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم قال اطلبوا العلم من المهدي إلى اللحدي؟ هل هو العلم بس انه مثلا بنروح على بناخذ صفوف، مثلا بناخذ economy art politics؟ أكثر من هيك في كمان أمور علمية تانية لازم نكون احنا مطلعين فيها، لأننا مأمورين والذين أوتوا العلم درجات. إنه هل الجنة هي بس درجة واحدة مثلا؟ لا، أكيد درجات. لا، كل ما تعرف أكثر كل ما تصير مسؤول أكثر، ولما تصير مسؤول أكثر بتصير درجتك أرفع، لأنك بتصير تتجنب إنه تغضب رب العالمين. لأن كل ما تعلى بالعلم كل ما تعرف إنه رب العالمين حق أكثر، كل ما تصير مش تخافه، كل ما تتمنى انه تكون انت عابد له،
تمني، مش كمان. في بعض الاشخاص بيقولوا انا اخترت رب العالمين اختيار، يعني هو كانه يعني مثلا قاعد هلا بيكون قاعد وعم بيأرجل وحاطط مثلا فاتح شانل قدامه ميوزك بقول لك انا اخترته لرب العالمين لانه منيح. بس ولكن هل انت مرقت بمرحله العبوديه قبل ما تختاره؟ هل انت كنت عبد له؟ اصلا انت لحتى تعرف في مرحله العبوديه بتتمنى انه تضلك عبد احلى ما تطلع من مرحله العبوديه لمرحله الاختيار، لان مرحله العبوديه هي مرحله كتير جميله، مش اكثر من مرحله الاختيار. طبعا الامام علي فضل مرحله الاختيار، بس هذا الامام علي يعني مرق بمرحله العبوديه، مرق الناس اللي حواليه بمرحله العبوديه، وصلهم شو هو يكون عبد، بعدين اختار رب العالمين. مثلا هذا الطرح هو ذاته مشمول بعاشوراء. عاشوراء هي مناسبه لازم يكون اسلاميا، مناسبه لازم نحتفل فيها نحن، مش نحزن عليها. ليش؟ من اي ناحيه؟ انه الامام الحسين هو امام استشهد، يعني هو استشهد في سبيل الله. هو مش هذا كان منى من انه يستشهد في سبيل الله، يقدم عائلته ويقدم اولاده ويقدم كل شيء عنده في سبيل الله. ولكن نجد انه نحن حبسنا بهذه المرحله، حبسنا بمرحله انه دائما لازم نبكي عليه. هو لازم نبكي عليه، بس ولكن المرحله الاولى هو البكاء، المرحله الثانيه هو التعلم، المرحله الثالثه هي التغيير، المرحله الرابعه هي انه نصير انه الامام الحسين يضلوا معنا طول الوقت، مش بس بكربلاء، مش بس بوقت عاشوراء. لازم يضل معنا بمرحله بشيء انه ضد الفساد، ضد الظلم، يطلع